هل السفر عبر الزمن ينفع يحصل؟ نظرياً بس هتحتاج شوية حاجات مع كام نظرية علمية وتسافر عادي وتوصل بالسلامة. بس المهم دلوقتي، لو هو فعلاً ممكن يحصل، ليه محدش زارنا من المستقبل؟ ولا هم زارونا وإحنا منعرفش؟ طب نعرف إزاي؟ كل دي أسئلة هنجاوب عنها النهاردة في حلقة خاصة عن ألغاز السفر عبر الزمن. واسمعني. علشان تسافر عبر الزمن في أكتر من طريقة نظرية. فمثلا لو قررت تسافر باستخدام النظرية النسبية، هيكون لازم عليك تعرف شوية حقائق، واللي منها إن كل شيء بيتم قياسه مقارنة بشيء آخر. مثال على كده لما أقولك إن العربية أسرع من العجلة، وكمان الضوء سرعته ثابتة، وإن سرعة الضوء هي أكبر سرعة في الكون. واستناداً للحقائق دي وبعد عدة تجارب في الفضاء، بتلاقي إن سرعة الضوء فعلاً بتأثر على إحساسنا بالوقت. ومن ضمن التجارب اللي اتعملت تجربة رائدي الفضاء سكوت كيلي وأخوه التوأم مارك، لما سكوت كان بيطلع الفضاء ومارك كان بيفضل في المدار الجوي للأرض، وده كان بيزود فرق السن الصغير اللي ما بينهم لثواني معدودة. لكن ظاهرة زي دي استخدمها العلماء في بناء نظرية تانية، وهي إن الإنسان لو قدر يوصل لسرعة الضوء فهو يقدر يوقف الزمن، لكن لو قدر يسبق سرعة الضوء فهو يقدر يسافر في الزمن لورا أو لقدام. والنظرية التانية مرتبطة أكتر بعلم الفلك، وهي الثقوب الدودية اللي عبارة عن أنفاق في نسيج الزمكان زي ما وصفها أينشتاين. وفي أقاويل بتقترح إنها بتوصلك لواقع تاني، وأقاويل تانية بتقول إنها بتوصل لزمن مختلف. ومهما كانت نهاية النفق ده إيه أو بيوصل لإيه، إلا إن دخوله أصلاً صعب، لأن حجمه بيكون ضئيل جداً، وكمان هو غير ثابت. والأهم من كل ده إنه حتى الآن البشر ما اكتشفوش وجود ثقب دودي في أي مكان في الفضاء. كل النظريات دي نظرياً صحيحة، لكن شبه مستحيلة عملياً، لأن في النظريتين انت محتاج كم طاقة كبير جدا وتكنولوجيا أبعد بكتير عن عصرنا الحالي. لكن لو السفر عبر الزمن ينفع يحصل، ليه مفيش حد جه من المستقبل؟ طب ممكن نكون بالفعل اخترعنا طريقة نقدر نسافر بيها عبر الزمن؟ في أحداث حصلت وألغاز ممكن تكون جزء من الإجابة على الأسئلة دي، وهي سنة 2002 نشر القس فرانسوا برون كتاب بعنوان الألغاز داخل الفاتيكان، والكتاب بيتكلم عن آلة تصوير غريبة موجودة داخل الفاتيكان، وبيقول إنها بتقدر تصور الماضي، وإن مخترعها هو الكاهن الأب بليرجينو إرنتي اللي قال لبرون عن الآلة، وإن اسمها كرونو فايزور. لما كانوا بيتناقشوا في تفسير الإنجيل ونصوصه، فقال إرنتي إن كل التفسير ده ملوش لازمة، لأنه ببساطة يقدر باستخدام الآلة إنه يشوف سيدنا عيسى نفسه في الماضي. طبعاً ما كانش فيه أي رد من الفاتيكان على الادعاءات دي، لكن في ناس كتير بتصدقها. وفي سنة 1928 وفي واحد من أفلام تشارلي تشابلن اسمه السيرك، ظهرت سيدة وهي بتتكلم في تليفون محمول، واللي كان غريب وقتها لأن التليفونات ما كانتش لسه اخترعت. ومكتشف المشهد ده صانع أفلام إيرلندي اسمه كلارك، وقال عنه: إذا نظرت بعناية فهي تتحدث في جهاز أسود رفيع تم تثبيته على أذنها. إذا لاحظت أيضاً أن مفاصل الأصابع مثنية بشكل مستقيم، والهاتف على الأذن، إنه ليس سماعة أذن، إنه ليس راديو. من الناحية الفنية لا يوجد شيء يمكن أن يشرح ما في يدها، ومن الواضح أنها تتحدث هي وحدها، إنها تتحدث إلى جهاز. نشر كلارك الفيديو ده وتفاجئ بتعليق من بنت بتدعي إنها حفيدة الست اللي في الفيلم، وإن جدتها كانت بتشتغل في وزارة الاتصالات، وإنهم كانوا بيختبروا جهاز لاسلكي جديد وقتها، وإن الجهاز ده موجود عندها في البيت في صندوق إزاز. وطبعاً التعليق خد اهتمام كبير جداً، لكن بشكل غامض البنت مسحت التعليق على طول. وواحد من أقدم الألغاز اللي حيرت ناس كتير
وهو كهف تسيلي في الجزائر. على جدرانه رسومات بترجع لقرون قديمة، لكنها رسومات غريبة جدا على وقتها، واللي كانت عبارة عن سفن فضائية وطيارات حربية، ورسومات تانية ظهر فيها ناس لابسة بدل غطس وبدل فضاء، وحاجات كتير تبان من عصر تاني أكثر تطور. ولو رجعنا أكتر في الزمن هنلاقي لغز تاني، وهو الرسوم الغريبة اللي كانت على جدران معبد فرعوني. وغرابة الرسوم دي إنها كانت بتشبه الغواصات وطيارات الهليكوبتر وأجهزة متطورة بكتير عن العصر ده. وفي نظريات بتقول إن الرسومات دي كلها هي آثار حضارة متطورة جدا كانت في الجزائر زمان، وبسبب قربها لمصر اتشاركوا التكنولوجيا دي، لكن الحضارة دي انهارت من بدري. ونرجع بالزمن تاني لوقت قريب جدا، وبالظبط سنة 2018 لما ادعى شاب اسمه نوح إنه مسافر عبر الزمن وجاي من سنة 2030، ولسوء حظه إنه عطل في 2018 ومش عارف يرجع تاني. وتنبأ نوح بأحداث كتير جدا، زي إن في سنة 2028 الإنسان هيعيش على المريخ وهيخترع آلة الزمن، وقبلها هتحصل حرب عالمية تالتة وكل البشر هيتعاملوا بعملة واحدة. ومش بس كده، ده الأرض هتتعرض لغزو فضائي وهنحقق السلام مع الفضائيين. طبعا مفيش أي دليل على ده، لكن تنبأ نوح بأحداث مناخية في 2020 لكن ما حصلتش، زي إن هتيجي أسوأ موجة صقيع في التاريخ. ولسخرية القدر شهدت السنة دي بالذات موجات حر كتير جدا وقتها. وفي النهاية نقدر نقول إن التكنولوجيا اللي محتاجينها للسفر عبر الزمن هي متطورة جدا، لدرجة إنك ممكن توصفها بالسحر من كتر صعوبتها. وكتير من الألغاز اللي اتكلمنا عنها محدش قدر يلاقي لها حل، لكن المستقبل مش بعيد عشان يكشف عنها. تفتكر لو قدرت تسافر عبر الزمن هتروح لأنهي سنة؟ قولوا لنا رأيكم في الكومنتس، وتابعونا على الفيسبوك وإنستجرام وتيك توك، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد.